السلام عليكم، معكم اسماعيل وجيت نقدم لكم اليوم la symbolique ديال الرقم 4. فيما كنخمو في الأربعة، أول حاجة كتجينا في البال هي المربع، يعني 4 ديال les côtés، والمربع هو الرمز ديال المساحة، حيت كيف ما لاحظتوا في جميع الديور ولا البقاع ديال الأرض تقريبا كاملين كيكونوا في شكل ديال مستطيل ولا ديال مربع. De toute façon مستطيل هي واحد جوج مربعات ولا ثلاثة ولا أربعة كتبقى كطول فيهم، حيت المساحة كتتمتع بها أحسن ملي كتكون في شكل ديال مربع على شكل ديال دائرة. دابا الا كانت عندك une chambre carrée، القناتي كيتكالو بحال كيتكالو، يعني ميمكنلكش ت profiter مزيان فيها. داكشي علاش كترمز 4 l'espace، وكذلك كترمز le temps الوقت، حيت 4 هي la symbolique ديال la croix وديال les 4 points cardinaux، يعني الشمال، الجنوب، الشرق والغرب. الا بغيتي déplacer في الوقت او في المكان هو الأربعة. داكشي علاش مثلا بالنسبة لاو تسو اللي هو الفيلسوف المعروف اكثر في الصين اللي كتب le Tao Te Ching، بالنسبة ليه الواحد كيخلق جوج، جوج كيخلق ثلاثة، والثلاثة كيخلق كل شيء. يعني كل شيء بالنسبة ليه هو الربعة، يعني الربعة هو اللي واخا ما كيخلق والو هو اللي كيوفر البلاصة والوقت فين الثلاثة مكلو يبدع كاع هداك الشيء اللي عنده. يعني هو c'est une sorte de socle، الركيزة هو الربعة. Tellement هي الركيزة بالنسبة لبيتاغور مثلا، غنسافر معكم دابا ندوزو les Grecs والمصريين الفراعنة، حيت بيتاغور كان واحد الفيلسوف معروف عند اليونانيين وكان عاش اكثر من 20 عام عند الفراعنة، ورجع تما فين دار l'école ديال بيتاغور اللي هي معروفة ب les secrets ديال les nombres. وبالنسبة ليه الكون كامل كيرمز ليه ب le tétraktys. Tétraktys هو واحد المثلث اللي le côté ديالو مصوب من ربعه ديال les segments. ها هو نرسمو لكم، كيكون فيه نقطة الفوق، جوج تحت منه، ثلاثة، أربعة. يعني ملي غدير 1 + 2 + 3 + 4 كتعطيك 10، يعني كتكون bouclé تي la boucle. و tétraktys، tétra ça veut dire هي أربعة، و ktys هي le rayon lumineux، يعني الشعاع المنور. يعني بالنسبة ليه النور ديال الكون كتكون في هذا الرباعي اللي هاز الثلاثي، اللي هاز الثنائي، اللي هاز الواحد. يعني c'est vraiment c'est joli. كذلك هاد الاكمليه كتكون كذلك بالنسبة لبوذا، كيف ما شفتوا معايا في la vidéo اللي من قبل، ملي هو il a atteint l'éveil وصل للحقيقة ديال الذات ديالو، اول حاجة غتخرج ليه من فمو هي غيقول الربع الحقائق، les quatre nobles vérités، يعني الحقائق الشريفة، اللي اولها هي الحقيقة ديال العذاب، la souffrance، كتسمى dukkha. ثانيا الحقيقة ديال la cause، السبب ديال la souffrance. ثالثا الحقيقة ديال راه كاين الوسيلة باش تحبس نهائيا ما تبقاش ت souffrir. ورابعا هي الطريقه، ها هي دي ديالو، ديال تبع الطريقة ديال ال méditation اللي كتسمى، اللي باش غتسمحوا لي تقدر تفك من العذاب كليا وتولي نتايا بوذا، حيت بوذا كتعني غير الواحد éveillé، يعني اللي فايق للطبيعة ديالو الداخليه. بالنسبة مثلا لل tarot، كيف ما كنتو شفتوا معايا حيت كيعجبوني هاد les cartes همايا، بالنسبة لهم le 1 هو كان هي le symbole ديال la jeunesse وديال كلشي، داروا فيها une sorte de magicien كيتسمى le bateleur، يلاه غيحل كلشي. Le 2 كنا دوينا عليها، هو ديال التعاكس وديال التعلم، حيت كتعلم من l'opposition. ها هي السيدة حل الكتاب هنايا باش تعلم. الثالثة c'est une énergie féminine كذلك، هي ديال l'impératrice. هاد شفتو هنا راه كرشها راه شوية حامله، يعني elle va enfanter، ديال la création. و quatrièmement هو l'empereur، يعني la solidité، يعني الكلام ديال l'empereur بحال الملك، يعني حاجة الا قالها ما كيرجعش عليها. هذا هو ال symbole ديال le 4، يعني c'est un symbole très masculin اللي يمكن لك تستعمل هاد l'énergie باش تزيد من الركيزة ديالك ديال la masculinité، que ce soit انت راجل ولا مراة. يعني الربعه ديما هي باش غدير la base تكون la sécurité وال développement ديالك. J'espère ما نكونش طولت عليكم. نزيد غير une dernière information، هي بان la couleur principale ديال الاربعة هو بحال الربيع، يعني هو الخضر، حيت الخضر كيكون هو الوسط. ما بين كيجمع كلشي، ما بين الفوق فين كاين الزرق البنفسجي والتحت هو الاحمر، كيكون هو la quintessence اللي غتجمع بها كلشي. داكشي علاش جميع les secrets كيكون عندهم un rayon خضر في les contes اللي كتسمعوا بهم، بحال سيدنا الاخضر، بحال les rayons verts ديال les trésors، وزيد وزيد. Voilà، j'espère تكون عجباتكم هاد la vidéo و à très bientôt.